ايوا خوتي، السلام عليكم، مرحبا بكم في الشيخ الشيخ. رانا في بوزريعه، خنا سلعه راه في دويره جامع حميمه 5 تليفون الله يحفظك. سلعه راه في بوزريعه خوتي، بدينا فيها وراهي في بليده وراهي في دويره. عشان نرجعوا premier modèle خوتي. هذه خوتي في دويره خلصنا كاع من S double XL، من S double XL خوتي. هاي لك شحال شابه خوتنا، من S double XL خوتي. هاي لك semi-cuir خوتي، في دويره عندنا، في بليده عندنا، في الحوان كاع كاين. هاي لك خوتي، حاجة بزاف شابه. الموجود كاين ردوانه فيها هنا un petit poche ردوان بالجراره. هنا مقطره. هنا مقطره ردوان، هاي شتا هادي des premières couleurs تاعها. نجيو خوتنا هنايا deuxième couleur تاعها خوتي في ال marron، هاي في ال marron ناقر. هاولي هذا marron ناقر خوتي، هاولي جبشتنا ما شاء الله خوتي. هاولي حاجة خوتي la classe. هاي بارك يا خوتي. هذا في الفيديو خوتي، نحط لكم جزء فيديو خوتنا العزاز. السلام عليكم.